Tout d'abord, permettez-moi de vous rappeler, mesdames et messieurs, que AB Initiative est un programme d'inviter 1 000 jeunes Africains au Japon pour suivre des programmes de master dans les universités japonaises et de suivre les stages dans les entreprises japonaises. On envoie chaque année jeunes Marocains au Japon. Et on peut étudier au Japon pendant 12 ans universitaire niveau master. Et après études universitaires, ils auront la chance de travailler et faire la formation professionnelle au sein des entreprises japonaises au Japon. Donc 2 ans académiques, environ 1 an, comment dirais-je, exercice très pratique, ça fait 3 ans. Après retour au Maroc, je souhaite bien que ces étudiants deviennent le pont entre le Maroc et le Japon, pas seulement universitaire académique, mais aussi le business entre le Maroc et le Japon. اختارينا الجابون اولا جاتك فرصه عندي واحد الصديق ديالي مشى لتماك واقترح عليا انني نشارك في هذه الفرصه انهم انك تمشي الجابون الواحد ما عمره ما كيفكر فيها حد كيفكر انها مستحيله دونك المساعده الحمد لله ديال الله سبحانه وتعالى وديال العائله ديالنا وجيكا اللي عاونونا ونصحونا وراونا كيفاش نقدروا نوصلوا لهذا الشيء حنا خدينا فرصه باش نحاولوا اننا نمشيو تماك ونمثلوا البلاد ديالنا باحسن تمثيل ممكن غيكون صعوبه واحد ما كنعرفوهمش حتى هما ما كيعرفوناش بالحق ما كنظنش غيكون المشكل واحد خصو يصغر راسو كي كنقولوا صافي جي شوازي هاد الماستر هذا باسكو ان فيت جافي توجور انفي دو دالي او جابون باسكو فريمون هما عندهم لي ليدوكاسيون سوبيريور فريمون جينيال هما ديما الاولين دونك جو مي سوي دي بوركو با ايسيي دانتيغري ان ماستر او جابون هذا برنامج عمله الحكومه اليابانيه مع افريقيا بصفه عامه والهدف منه هو تكوين شباب اللي يمكن لهم يواكبوا الشركات اليابانيه اللي كتبغي تستثمر في افريقيا البرنامج هو على مستوى الماستر اذا كناخذوا طلبه اللي كيكون عندهم ليسونس او اللي عندهم دبلوم مهندس دوله يمشيو دوك الطلبه لليابان كيدرسوا مده تقريبا سنه في معاهد في جامعات يابانيه وعاوتاني سنه اخرى كيدوزوها في شركات يابانيه باش يعملوا البحث ديالهم اللي هو مع داك الماستر هذا ف يعني هذا تكوين اكاديمي كذلك تكوين على مستوى تفهم العقليه اليابانيه باش الى جات الشركات اليابانيه للمغرب تستثمر غتلقى ناس اللي فاهمين الشركات اليابانيه كيفاش كتمشى وكيفاش كتفكر وكيفاش يعني كيفاش كتنمى منظومه التعليم العالي لازم ليها باش تنفتح على العالم لان حنا كنعيشوا في واحد الاقتصاد معولم وحتى التعليم العالي معولم حتى هو فاذا خصنا نعملوا بواحد يعني بواحد المستوى اللي كتعمل عليه الدول المتقدمه باش يمكن الخريجين ديال التعليم العالي ومنظومه التعليم العالي في المغرب تنافس المنظومات التعليم العالي المتطوره في العالم